السلام عليكم. قرأت فكرة في كتاب عصرنا والعيش في زمانه الصعب، تقول إن شعوب الأرض تنقسم إلى قسمين: قسم منتج يعيش حياته بشكل طبيعي، وآخر مستهلك يسعى لأن يكون عصريا ومواكبا لكل مستجدات هذا الزمن. وللأسف فإن شعوب عالمنا العربي تقبع في القسم الثاني وترزح تحت تأثير كل ما يأتينا من الغرب. ومن هنا فإني أتحدث اليوم عن شبابنا تحديدا، هذه الفئة التي تطالها يد الرأسمالية المادية وتختال همتها وتجردها من كل ما يربطها بمبادئها وهويتها ونفسها. أصبحنا نرى حال شبابنا وفتياتنا بطاقاتهم وعقولهم المتميزة وقدراتهم العالية كيف يتم تسطيحها وتبديدها بكل بساطة من خلال إقناعهم بواسطة الفيديو أو الصورة للتسليم للأفكار المنحرفة، سواء غبية أو غير أخلاقية أو أي شيء آخر. بل ونجد لهم إسهام في نشرها ومن ثم ممارستها واستحسانها، حتى يصل الحال البعض إلى الظن بأنهم يقدمون محتويات سحرية، وهي في الحقيقة عبارة عن متاجرة بأنفسهم لإرضاء المشاهد. كلنا يعلم أن الفساد قد انتشر في كل مكان، حتى في الغرفة الواحدة أو أضيق النقاط المكانية التي قد تجمع أخ صالح مع أخ فاسد مفسد، وذلك من خلال الشاشات التي تتوفر في يد الصغير والكبير. وقد تم تصدير وترسيخ أفكار جديدة كليا ومسمومة عن الثراء السريع، بل والثراء الفاحش، والشهرة التي تبلغ الآفاق، والقدرة على الحصول على كل ما يرغب به الفرد وبسرعة. وعامل السرعة هنا مهم جدا، كيف لا ونحن في عصر السرعة؟ هناك الكثير ممن فقد معنى الحلم الحقيقي الكبير الذي يسعى له الإنسان بكل ما أوتي من طاقة واجتهاد بعد عناء وتعب. والآن صارت السيطرة لفكرة أن الأشياء أن تأتي بسهولة. لماذا؟ لماذا يجب أن تأتي الأشياء بسهولة، مع أن الله تعالى ذكر لنا أنه قد خلق الإنسان في كبد ولم يخلقه لكي يفرغه حياته من المتعة والشهوات؟ نتأمل كيف أصبحت المتعة هي أقصى هدف ممكن أن يتوق له الإنسان. المتعة، الشهوات، الغرائز، الرغبات والأمنيات أصبحت التكنولوجيا والإنترنت ساحة لها، بدل تسخير هذه الأدوات التكنولوجية لخدمة البشرية كما يرتضي الله تعالى. كم نفتقد في ظل هذه الضوضاء الرقمية معاني السعادة الحقيقية والعطاء ابتغاء الدار الآخرة، بدل التركيز على وجودنا المؤقت في هذه الحياة الدنيا المأمورين بعمارتها، لا المساهمة في إفسادها وتخريبها. ولا ننسى بأن المشاهد عليه مسؤولية كبيرة في متابعة البرامج الفوضوية والتي لا هدف لها، فيتحول المشاهد إلى مدمن لمثل هذه البرامج وتلك المشاهد، فيعزف شيئا فشيئا عن متابعة كل جاد وهادف، وتخمد في نفسه كل دعوة لعلو همة أو عمل صالح. وما لا يخفى عن عاقل أن متابعة البرامج الفارغة والمثيرات من مناظر وحركات لا أخلاقية يترك في نفس الشاب والمراهق اضطراب داخلي وصراع كبير بين ما تربى عليه من مبادئ وبين ما يراه وتدعوه إليه غرائزه، وهذا ما يتسبب بالانحراف والانزلاق في مهاوي الفساد والضلال والدخول في متاهات الإدمان، وربما فيما بعد الإجرام. شهوة الشهرة والماديات والتعليقات والمديح تزرع في نفوس من يظنون أنفسهم مؤثرون بما يقدم من محتوى تافه، تزرع نزعة اللهاث وراء الدنيا ومفاتنها، ويلهيهم عن أهم شيء خلق من أجله الإنسان، مما يتسبب بفقدان أهم مقوم من مقوماته، ألا وهي الشباب الذكي الطاهر الذي يصلح الدنيا بالدين ويملك الدنيا ليشتري بها الآخرة. فمن الضروري تنمية وتوعية شباب وبنات هذه الأمة تنمية روحية وعقلية وجسدية وبشكل سليم، كي يخرج من بيننا شباب ونساء يحملون هم هذه الأمة متوجهين للخير النافع وتاركين بصمة في تطور المجتمع، لا مساهمين في هدم قيمه وأخلاقه وعقيدته، لأن كل فرد فينا هو بالحقيقة شخص مهم جدا لنمو المجتمع وبلوغ أعلى درجات الحضارة والتطور على كافة الأصعدة، سواء الدينية أو الاجتماعية أو السياسية أو الاقتصادية. أما إذا كان شباب وبنات أمتنا على خلاف ذلك وكانوا منصرفين إلى حياة اللهو والترف بحجة أنهم يريدوا أن يعيشوا حياتهم وشبابهم
ويقضوها بالمتعة واللهو متناسين أن هذه المرحلة هي أهم مرحلة من مراحل حياتهم. فالوقت الذي يهدر لتقديم محتوى سلبي أو لا يتضمن أي إضافة معرفية فالأولى فيه أن لا يتابعه أحد، وأن تنصب الاهتمامات بإنشاء محتوى الذي يرفع من مستوى أمتنا ويكون لكل منا السهم في تقديم ما ينفعه وينفع جيله والجيل الذي سيتبعه. لا ننكر وجود أشخاص وقامات يبذلون أقصى جهدهم كي يكون لهم أثر إيجابي في حياة من يتابعهم ويشاهدهم، وهؤلاء علينا دعمهم وندعو أن يجزيهم الله كل خير. إذا وجدتم الحلقة مفيدة فأذكركم بمشاركتها والمبادرة بإعجاب والتعليق برأيكم بالموافقة أو التصويب، فهذا يدفعني وكل من يساهم في هذه الحلقة لتقديم المزيد والأفضل. دمتم في رعاية الله.